السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، واحوالكم ان شاء الله تكونوا في احسن حال ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكي بقيتوا لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف وسمحوا لي طولت عليكم الغيبه، يعني مده هذه ما درت شي فيديو، يعني كنعتذر منكم. كنقول لانني كنت مشغوله شويه لان تحولت للدار الجديده، يعني يلاه رحلت هذه واحد 3 ايام. راكم عارفين الروينه ديال الرحيل وقبل الاستعدادات ديال الرحيل شنو كنت كندير. كنجمع حوايجي، كنأتت داري هنا، وراكم عارفين يلاه ساليت. ايوا وباقا ما ساليتش، يعني مازال ما كملت الحوايج، مازال ما ستفت البلاكارات. يلا رصيت شويه الكوزينه، رصيت شويه فراش. ايوا حنا مازالين، طلبوا الله يعاوننا، دعيو معنا. عياتني تمارا والله الا تهديت البنات، ما نخباش عليكم، صعيب الرحيل بزاف. والمهم مع هاد تمارا كما كتسمعوا راه صوتي مريض، ضربني شويه البرد، حلقي ملتهب. وبغيت ندير واحد العشيوه، منها دواء، منها فيها هي دواء النزلات ديال البرد، ومنها نتعشاو بها انا والدراري اللي هي خفيفه كيبغيوها ولادي بزاف. ايوا بغيت نشاركها معكم ومنها نعاود نطلل عليكم ونشوفكم وتشوفوني ولا خطاكم عليا. وكنتمنى ملي يدخل جديد القناه ديالي يدير الاشتراك، بتفعيل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد، ديروا لي لايك باش الفيديو يوصل اكثر مشاهده. وكنتمنى نكون مفيده لكم، وكنتمنى لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم فرصه ممتعه. وهانتوما معايا ما تمشيو فين، مرحبا بكم عندي. كما قلت لكم البنات، هي هاد الاكله عباره على شي حاجه ديال البرد، بتكون صالحه للبرد، يعني كتدار في وقت البرد، مع اننا في الابواب ديال فصل الشتاء. ايوا راكم عارفين البرد شويه كيكون هنا في مدينه فاس، يكون زايد بحكم اننا دايرين من المناطق الجبليه كافران وبوزار، كيطيح تما الثلج كيوصل عندنا البرد زايد. ايوا نديرو هاد الاكله ان شاء الله، من نعالج بها حتى حلقي، عندي مريض. ايوا هانتوما معنا، وغادي نقدم لكم وصفه، نقدم لكم مقادير، عفوا مقادير. كما كتشوفوا البنات عندي هنايا خرقوم بلدي، هذا مصاوب ديال الدار. يعني انا كنفضل ان اي حاجه تصاوب في الدار، يعني ما تشريوهاش. الانسان يجيب العطريه للدار، يغسلها ويلبسها ويعاود يطحنها، من الاحسن كان احسن من هذيك اللي كتشري. عندي هنا سكينجبير حتى هو بلدي مزيان، يعني مصوب حتى في الدار. عندي هنايا هذا فليو يابس ومطحون، نتمنى يكون واضح لكم مزيان. فليو يابس ومطحون. عندي هنا تقريبا واحد معلقه صغيره. عندي هنا راس الحانوت، قياس راس معلقه صغيره، راس معلقه صغيره. عندي هذا هنايا حب الرشاد، هذه حب الرشاد عندي معلقه صغيره. هذا راني نقيته ودرتو في بين 2 وريقات ديال كلينكس، ولا كما كنقولوا الورق النشاف، مسحتو فيه مزيان، ما كنغسلوهش لان صافي كيمشي. المهم انا غير مسحتو مزيان ونقيتو. عندي هذه هنايا تومه حمراء مزيونه، هانتوما خليتها بالقشره ديالها، يلاه حيدت لها داك القشره البيضاء الرقيقه وغسلتها. وهذه هي القياس، واحد تقريبا واحد 8 ديال الفصوص. وعينيكم ميزانكم على حسب اللي كل واحد شنو كيبغي. عندي هنايا ملحه، عندي هنايا زيت بلديه او زيت الزيتون اللي ما كيعرفش الهضره ديالنا، هذا زيت الزيتون. وهذه محمصه، عندي هنايا محمصه، هذه محمصه رقيقه واللي كتبغيو. المهم انا كتعجبني الرقيق، كل واحد يدير اللي بغا، يدير غليظه يدير متوسطه. ممكن تعوضوا المحمصه بالتشيشه ديال الشعير، يعني كتجي حتى هي زوينه. انا ما عنديش داكشي ما درتهاش، المهم حتى المحمصه كتجي مزيونه. وهذه هي. وعندي هنايا مطايب، هذا مطايب باش نصاوبوا المقادير. غادي نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نشعلوا البوطه بيضاء،
فيه شي حاجه البوطه. هادي مازال ما غاديش نديروها دابا، حيدوها علينا. غادي ندير المفاتح يعني الماسكون طاي طاي. بالنسبه للقياس ديال المحمصه اللي دايره، انا دايره 250 غرام. هذاك الشيء اللي دايره 250 غرام. غادي نزيد شويه ديال المرجان ناقص. غادي نجي لهنا، غادي ندير الملحه هي الاولى. بسم الله. الملحه كل واحد على حسب الذوق، يعني ماشي بالضروره ديروا القياس ديالي انا. المهم انا غادي ندير هنا 2 معالق صغار، وهي انا كنقول لكم على حسب الذوق، كل وحده كدير القياس اللي بغات. هادو انا راني دايره هنا نص معلقه صغيره ديال الخرقوم. الخرقوم راه زوين، يعني ما كنستعملوش هنا كملون ولا شي حاجه، لان انا مستعملاه هنا كدواء، دواء ومذاق فيه لوغو. عندي هنا تقريبا 2 معالق ديال سكينجبير. ندير هنا 2 معالق دايره سكينجبير. نحاول نقرب الكاميرا شويه باش تكون الرؤيه واضحه. فوالا. هنا 2 معالق ديال سكينجبير كما قلت لكم. هاد الحاجه ما نستعملوهاش. غادي ندير هنا داك حب الرشاد كما قلت لكم. عندي هنا معلقه صغيره ديال حب الرشاد اللي هي منقيه مزيانه وممسوحه. عندي هنا داك الثومه الحمراء، ما غاديش نقطعها وما غاديش نحكها وما ندير لها حتى شي حاجه، غادي نخليوها بالقشره ديالها لان الدواء كاين في هاد القشره ديالها. غير غنقيوها ونسلوها، يعني نحيدو لها غير ديك القشره الفوقانيه البيضاء. غادي ندير هنا شويه ديال راس الحانوت، مع اني انا كنخاف من البرد، غندير غير راس المعلقه صغيره. المهم هاد فليو غنخليوه حتى الاخر طيب، وعاد كنديروا لها فليو. غادي ندير هنايا قياس 2 معلقات كبار تقريبا ديال الزيت الزيتون او زيت الزيتون. انا كندير عين ميزاني ما كنهداش. هما البنات هانتوما كما كتشوفوا هي كتغلي مزيان، كنخليوها تغلي منها شويه كطيب داك الثومه، منها كتغلي مزيان تغلي وتعاود باش كيطلق داك المكونات كلهم اللي درناهم كيتفاعلوا مع بعضهم ويطلقوا مزيان ويطيبوا. دابا غادي نجي هنا وندير المحمصه، غادي نخويها هنايا بشويه. ممكن كنخليوها تغلي غير واحد 3 ديال الدقائق حتى 4 دقائق، غير 3 دقائق كتكون كافيه. نديرها واحد التحريكه خفيفه. وغادي نقص عليها شويه العافيه ونخليها طيب على خاطرها. غادي نقص لها شويه العافيه. غادي نخليوها طيب على خاطرها. كنبقاو حتى كطيب المحمصه، وما كنساوش مره كنحركوها وتخليها حتى طيب مزيان. وديك الساعات نتلاقاو نكملوا الوصفه، وخليكم معايا وما تمشيو فين. كما قلت لكم البنات، هاد الاكله هذه هي زعما مفيده جدا في البرد، يعني الانسان يديرها بالليل يتعشى بها وينعس بحالاتو. راه زعما ما نقول لكمش غزاله بزاف، بالاخص النزله ملي كيكون النزله عرفتي راه زوينه بزاف، يعني الزكام زوينه ليه بزاف.
كتحس بالراحه. وبالنسبه للسعال عاوتاني حتى هو الصدر شويه كيسخن وكتطفى، يعني بحال كتهدن شي شويه من التهيج ديال السعال. المهم انا بعدا كنلقى عليها دائما وكنداوم عليها في البرد، يعني ملي كيدخل البرد وانا كنديرها تقريبا كل يومين ولا. المهم حنا كنديروها بزاف، نديروها للدراري كنشربوها ونعسو بحالاتنا. زعما زوينه سخونه، حتى ملي كتنعسي واخا كيكون البرد كتحس براسك بان دفيتي، كتسخن. وهاد الاكله هادي يعني ماشي انا اخترعتها ولا شي حاجه، هذه اكله قديمه يعني كانت كدار شحال هذه على ما اظن، لان الاسم ديالها بحال ما متاكداش منه 100%. المهم انا كانت دارتها واحد السيده الوالده ديالي، كانت مريضه بزاف بالنزله، كان جاتها نزله قاصحه، وكانت دارتها لها، عطاتها لها، صوبتها لها وعطاتها لها في الفراش، الزلافه ديالها بالفراش جابتها لها، قالت لها هذه شربيها وتغطي عليها عراقير، راه في الصباح تصبح ما فيكش الرواح. وداكشي اللي كاين، يعني ما فيكش النزله. وداكشي اللي كاين البنات، يعني من شربتها الحمد لله لقات عليها من تم، وانا كتعجبنا يعني من دقناها مع ماما وهذا صافي عجبتنا من تم وانا كنديرها، يعني قبل كاع ما نتزوج. المهم هاد الاكله هادي كيقولوا لها تدفي، يعني بالنسبه للشلوح يمكن كيعطوا لها تدفي. المهم يعني قديمه هادي، كانت كدار زمان، غير هي ربما كانوا كيديروها بالتيشات الشعر، يعني كانت كدار بالتيشات الشعر، هي اللي كانت كدار بها. والتيشات الشعر راه كتجي زوينه، كتجي عاد احسن من هكا، كتجي احسن من المحمصه في الحقيقه. انا كما قلت لكم ما عنديش تيشات الشعر دابا، يلاه انا تحولت، يعني مازال ما بزاف د الحوايج ناقصيني في الدار، مازال بزاف د الحاجات خصني عاد ناخذهم وعاد ونترصاو ونشوفوا شنو اللي ناقصنا شنو اللي ما ناقصناش. كنتمنى نكون خفيفه على قلوبهم، ونكون كنجيب شي حاجه اللي هي فيها افاده، وشي حاجه اللي هي سهله وبسيطه، يعني ما فيها شي حوايج معقده. وخليكم معايا، ومرحبا بكم عندي في القناه ولا لا يخطيكم. وكنبقاو هكا كما كتشوفوها هي كطيب حتى كتوطيب، نحسو نشوفو المحمصه بانها طابت، ديك الساعه نشوفو شنو كنزيدو عليها في التالي. وخليكم معايا ما تمشيو فين. المهم من بعد ما كطيب بحال هكا كما قلت لكم، غادي نزيد لها داك نتوما شتي طايبه، غادي نزيد فيها هاد الفلفل. صافي غير كنزيدو لها فليه وكنحوطوها مزيان، كنحركوها صافي، وكنعمروها بالزنيفه والصحه بالعرش. صافي هنا غادي نطفي عليها الان صافي كملناها. المهم هكا البنات ملي كتوجد هانتوما وبالصحه والراحه، وكنتمنىكم تجربوها وتعجبكم، وراها زوينه بزاف. وبالنسبه حتى بالنسبه للعيالات، بالنسبه للالم الطمث او العاده الشهريه، هي كتخفف شويه الالم ديالها وكتخليها المهم كتهيج الهرمونات، كتنظف الرحم، زعما راه زوينه بزاف الصراحه. وهي هادي على هاد الشكل البنات.